الام راحت في غيبوبه، والابن نزل عليه الخبار بحال الصاعقه، وكانت ليه صدمه كبيره. كيفاش انا تزوجت بامي؟ كيفاش؟ وهذا الشيء اللي وقع بيناتنا قصه اغرب من الخيال، كنا كنشوفوها غير في الافلام لكن وقعت في الحقيقه. قصه حزينه بزاف وممكن ما تيقوهاش، لكن القصه حقيقيه واقعيه. قصه نجمه مشهوره، كانت ممثله مشهوره بزاف وتزوجت بالابن ديالها عن طريق الخطا، وهي ما عارفاش راه ولدها. لكن داكشي اللي وقع لهم في النهايه ما تخيلوش اشنو غادي يوقع لهم بجوج. اللي بغى يعرف شنو غادي يوقع في النهايه وشكون هي هذه الممثله وشنو غيوقع عليها هي والابن ديالها، يبقى معنا حتى الاخر باش يعرف احداث القصه. هذه الممثله المصريه ممكن تعرفوها ممكن ما تعرفوهاش، لكن من تشوفوا الصوره ممكن تعرفوها، وخصوصا الاجداد ديالنا والوالدين ديالنا القدام، حيت هي ممثله قديمه والمتتبعين ديال السينما المصريه غادي يعرفوها مزيان، خصوصا الجيل القديم. الممثله ديالنا سميتها أميرة أمير. أميرة أمير كانت زوينه بزاف، كانت كتخطف قلب اي واحد شافها، مخرج، ممثل، فنان، انسان عادي، اي واحد غادا تعيش اغرب قصه في حياتها، القصه اللي غتسالي مأساويه. أميرة أمير من محافظة الشرقية. أميرة كان اسمها الحقيقي هو سعدية عبد الرحمن أبو العلا، تولدت سنة 1920. أميرة أمير كان غير اسم الشهرة ديالها. تعرضت لصدمة أولى، نهاية الأب ديالها، الموت ديال الأب ديالها اللي كان جزار على يد مفتش التموين، اللي جا عنده قال لي وريني الورق ديالك انت باش خدام، ما بغاش يوريه الوراق، ناض بيناتهم شجار، انتهى بالموت ديال الاب ديالها بطريقه غريبه. وهنا كانت صدمه كبيره الاميره امير او السعديه. السعديه من مات الاب ديالها ضروري كتقلب على شي خدمه باش غادا تعيش، ما خلات فاش خدمت خياطه، لكن واحد النهار شافها العمده ديال القريه ديال الشرقيه وعجباتو بزاف، حيت هي كانت زوينه بزاف، اي واحد كتخطف ليه قلب وتقدم ليها، وغير تقدم ليها قبلت. علاش؟ راجل غادي يسترني، واخا هو كبير عليا بزاف، عنده الفلوس، عنده بزاف، عنده الاملاك، وتزوجت به. ولدت معاه طفل سميتو خالد، هو ولدها الاول. لكن من بعد مده العمده كان مدمن على الشراب بزاف. سعديه هربت منه، ما بغاتش هذيك العيشه تبقى عايشه، وهربت للقاهره. العمده ملي هربت شدوا الاكتئاب، مراتو هربت خلات الدري شدوا اكتئاب، دخل في حاله نفسيه خايبه، سالت النهايه ديالو بالانتحار ومات وهو منتحر. السعديه بقات في القاهره كتقلب على خدمه، ما خلات فاش قلبت وما خلات فاش خدمت. واحد النهار بالصدفه وهي دايزه وهي تشوف واحد الاعلان ديال مخرج باغي ممثلين يلاه طالعين يكون الشكل ديالهم زوين يمثلوا ادوار ثانويه، ومشات تقدمت الاعلان وقدمت الخدمه اللي طالبين منها ديال الممثله. السعديه غير دفعت الخدمه تقبلت. في الاول كانوا باغينها غير الدور ثانوي، لكن المخرج ملي شافها تبهر بالجمال ديالها حيت كانت زوينه بزاف وعطاها دور البطوله، وكان اول فيلم مثلت فيه تخلق ضجه كبيره. ميلاد نجمة الجماهير، ولات حديث الصحف وبدات الشهرة ديالها. كيفاش؟ من شابة عادية كتقلب على خدمة إلى نجمة الجماهير، حياتها تقلبت في رمشة، ولات ممثلة مشهورة ونجمة الجماهير. أميرة أمير أو سعدية تعرفت على مخرج سميتو كمال سليم. هذا المخرج تعجب بها بزاف وطلب منها الزواج، قبلت الزواج به وتزوجت به وعاشوا حياة زوينة، عاشوا قصة حب كيبغيها وكتبغيه. لكن في النهاية كمال سليم غادي يموت
من بعدو ما حبستش الخدمه، بقات كتقلب على راسها وكتقلب على خدمه، وتزوجت بزاف ديال المرات، لكن القصص كلها فاشله. من بعد غدا تزوج بضابط في الجيش، ولدت معاه طفلين امير وبهاء، وعاشت معاه لمده ديال 6 سنين. من بعد انفصلوا وهاجرت لامريكا باش تبدل حياتها وتنسى العالم، ما صدق عليها والو. اي زواج كتزوج وحياتها كامله ما صدقتش ليها. لكن من بعد بغات ترجع لمصر، وكانت الاقامه ديالها قريبه تسالي، وكانت مضطره انها تزوج اي واحد باش تاخذ الجنسيه الامريكيه. امير تعرفت على شاب يهودي وعاشت معاه قصه ديال الحب، ولاو كيبغيو بعضياتهم. عرض عليها الزواج وتزوجت فيه في البلاصه، وخدات الجنسيه الامريكيه. وطول المده ديال التعارف ديالهم ما عمرها سولاتو على عائلته شكون، ولا هو منين، ولا منين الاصل ديالو. في واحد النهار وهي تسولو كيفاش انت كتهضر بالمصريه احسن مني، كتهضر بالعربيه تقريبا احسن مني، واش انت اصلك مصري؟ قال لي انا راه مصري بحالي بحالك، وهذا راه ماشي سميتي الحقيقيه، انا راني من محافظه ديال الشرقيه. او كيفاش؟ حتى انا راني من محافظه الشرقيه، وحتى انا تزاديت في الشرقيه. دخلها الفضول ودخلها الشك، قالت لي عائلتك شكون هم عائلتك اللي من محافظه الشرقيه؟ قال لي الصدمه كبيره هنا، الصدمه هنا غتكون قويه. قال لي الاب ديالي، وتصاور معايا، رجع معايا للاحداث القديمه. الاب ديالي هو العمده ديال القريه. اميره تصدمت بزاف. قلت لي الام ديالك شكون؟ قال لي الام ديالي قصه طويله. الام ديالي تزوجت بالاب ديالي وكانت شابه زوينه وباقا صغيره، والاب ديالي كبر منها اللي هو العمده، وماتت وتوفات وانا مازال صغير. وهي تسولو قالت لي امك سميتها؟ قال لي امي سميتها السعديه. قالت لي وانت سميتك خالد؟ هو تصدم، كيفاش باش عرفتي سميتي؟ قالت لي سميتك خالد. وغير قال لي انا خالد سخفت السعديه وتغمى عليها. وقبل ما تدخل في غيبوبه قالت لي انا راني هي امك، وراني ما متش، راني مازال حيه، وغير خباوها عليك. تمتم خالد تصدم، عيط لعمته اللي كانت كتعيش في مصر وقال لها واش الام ديالي جيني الصراحه واش ميته ولا باقا حيه؟ قالت لي الام ديالك ما ماتتش، غير خبينا عليك وهربت وانت مازال صغير. امك راه ولات فنانه مشهوره واللقب ديالها امير، ودارت بلاصتها بزاف وكانت زوينه وكانت صغر من باك بزاف. هنا تصدم بزاف وعرف انه تزوج بامه. كيفاش انا تزوجت بامي وهذا الشيء اللي وقع بيناتنا شنو؟ تصدم بزاف، والطريقه باش غادي يوقع ليه وشنو غادي يوقع ليه. دخل في اكتئاب وانتحر بنفس الطريقه اللي انتحر بها الاب ديالو، لكن الاداه مختلفه. خالد مشى ترمى قدام سياره كانت جايه بسرعه فائقه ومات في البلاصه. وفي نفس الساعه اللي مات فيها هو الام ديالو حتى هي فاقت من الغيبوبه وماتت في المستشفى، وكانت النهايه ماساويه. السعديه اللي هي امير ماتت بسبب الصدمه، وخالد نهى حياته بسبب الصدمه. ميساج من هذه القصه اللي وقعت ليه الواقعه، مثلا تبنى شي دري ولا تبنى شي حد وعرف عائلته، يقول لي عائلته باش ما توقعش الخطيئه بحال اللي وقعت في هذه القصه. وهذه القصه للعبره. السلام عليكم.